السلام عليكم يا عالم الطيور، كيف أصبحتم؟ أصبحنا وأصبح الملك لله. اليوم هو الاثنين تاريخ 26/10/2020. درسنا اليوم بمادة اللغة العربية. نفتح كتاب اللغة العربية، الكتاب الملون على صفحة حرف إيش؟ ال. صفحة حرف ال. نفتح كتابنا على صفحة حرف ال. أخذنا إيش سابقاً؟ ليمون. الليمون. أخذنا إيش كمان؟ اللحم. اللبن. الحليب. زي ما تعودنا دائماً نحل التمارين، نتعلم اللوح. كلمة لوح فيها حرف ال. هاي حرف ال بلوح، وهاي آخر الكلمة ولا أول الكلمة؟ أول الكلمة. ننتقل للتمرين اللي بعده. التمرين بحكي لنا إنه نلون حرف ال. نلون حرف ال. نجيب ألواننا ونبدأ نلون بحرف ال. نلون داخل الخطوط بنفس الاتجاه. بنعبي ألواننا: اللبن، اللوز، الليمون، اللحم، الحليب، البرتقال، الجمل، نحل، نمل. تلونوا بتعبوا ألوانكم آخر الكلمة بنفس الطريقة. بنلون أول الكلمة. إيش العصافير اللي عندنا بالصف اسمهم في أول الكلمة؟ اللمع، الليث. هذول العصافير الحلوين أسمائهم فيها أول الكلمة. ننتقل للصفحة اللي بعديها لحتى نحلها أنا وياكم. عندنا أخذنا هون الليمون. أخذنا الليمون فيها حرف ال أول الكلمة. أخذنا جمل، الجمل فيها آخر الكلمة. أخذنا النمل فيها آخر الكلمة. طيب هون في عندنا تمرين بدي أحله أنا وياكم. نقرأ السؤال: ارسم دائرة حول صورة الشيء الذي في اسمه صوت حرف ال. يعني إذا قرأت اسم الصورة هون ونطقت حرف ال بدي أحط دائرة. إذا بدي أحط عليه دائرة، إيش بدي أحط؟ دائرة. برتقال. نطقت حرف ال؟ نعم، أضع حول البرتقال دائرة. موز. نطقنا ال؟ لا. نحلة. نطقنا ال؟ نعم، أضع حولها دائرة. لوز. نطقنا ال؟ نعم، أضع حولها دائرة. ننتقل للتمرين اللي بعده. وهذا التمرين عندنا اكتب. بس نشوف هذا التمرين بدنا نكتب. نخطط على حرف ال آخر الكلمة ونكتب أسفل منه آخر الكلمة. نحط إيدنا على نقطة البداية، ننزل عصاي تحت السطر، نقفز ونرجع فوق السطر شوي. نعيد: نحط إيدنا، ننزل تحت السطر، عصاي، نلف، نقفز ونطلع إيدنا فوق السطر شوي. كمان مرة: إيدنا على نقطة البداية، ننزل عصاي تحت السطر، نقفز ونرجع ونكمل تخطيطنا. نكتب: نحط إيدنا على نقطة البداية، حطوا إيديكم، ننزل للسطر تحت السطر، نقفز ونطلع إيدنا شوي. هاي نحط إيدنا على نقطة البداية، ننزل تحت السطر، نقفز ونرجع شوي. طلع إيدنا، نحط إيدنا على نقطة البداية، ننزل تحت السطر،
نقفز شوي ونرجع فوق السطر ونكمل بهاي الطريقة الآخر الكلمة. هذا الحرف أول الكلمة. حط ايدنا على نقطة البداية بنخطط عليه، ننزل للسطر، بنمد ايدنا على السطر فقط بس، هو ما بيلعب تحت السطر. نحط ايدنا على نقطة البداية، ننزل العصاية للسطر ونمد ايدنا على السطر. نحط ايدنا على نقطة البداية، ننزل للسطر ونمد ايدنا على السطر. نكتبه عند نقطة البداية، نحط ايدنا، ننزل للسطر، نعمل له ايد على السطر. ايدنا على نقطة البداية، ننزل للسطر وايدنا على السطر. نحط ايدنا على نقطة البداية، ننزل عصاي للسطر، نعمل له ايد على السطر. بنكمل حلنا بهاي الطريقة. أرجو حل هاي الصفحتين، ارسلوا لي إياها. يعطيكم العافية.